اذا résoudre le système ناقص 3 x زائد y تساوي 3، 4 x زائد 2 y تساوي 1. اذا نسميو حنا هذه l'équation numéro 1 وهذه l'équation numéro 2. ملي ما كيقولكش حل ب combinaison linéaire ولا substitution، يعني تقدر تختار اللي بغيتي. حنا غادي نختارو par substitution. سمحوا لي كنت كنزرب شويه حيت التمارين طوال وبغيت نشرحهم مزيان، ما بغيتش يكون الفيديو طويل. اذا غادي نحلو بطريقه التعويض. من نبغيو نحلو بطريقه التعويض خصنا واحد x ولا y بدلالة الاخر. انا شي تلاميذ كيشوفوا هنا ناقص 3 x، كيجي يشوف هاد x بدلالة y، كيبقى يقول ناقص 3 x كتساوي 3 ناقص y، x كتساوي 3 ناقص y على ناقص 3، وكيجي هاد x يعوضها. هي راها صحيحة، ولكن علاش كتمرت راسك؟ ديما قلت لكم كتشوفوا العدد اللي كيكون لك ساهل وما حدا حتى x ولا y. قلت لك كتشوفوا x ولا y اللي فيهم اما في الاولى ولا في الثانيه، وكيكون ما حداهم لا رقم، ما حداه لا رقم الاول، وكيكون ساهل. اذا بحال هنا نديرو y بدلالة x عادية. اذا on a في l'équation 1 ناقص 3 x زائد y تساوي 3، alors y شحال كتساوي؟ 3 x نردوها لهنا زائد 3. بكل بساطة من كنجبدو هاد y نسميوها numéro 3، ملي كنجبدو هاد y بدلالة x كناخدو هاد y كنعوضوها في l'équation numéro 2. On remplace y dans l'équation numéro 2. اذا غادي تصبح لينا شنو؟ 4 x زائد هاد y غادي نعوضوها بهاد القيمة 2، 3 x زائد 3 تساوي 1. صافي باين. اذا هذه معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد، غادي نحلوها سهله باش نخرجوا x. غير كنخرجوا x كنرجعوا l'équation numéro 3، كنعوضوا هنا x وكتخرج لينا y. كنتو مازال ما كتفهموش مزيان في النظام، تقدروا ترجعوا للتمارين السابقه اللي شرحتهم بالتفصيل. اذا هنا 4 x زائد 2 في 3 هي 6 x زائد 2 في 3 هي 6 كتساوي 1. اذا 4 x زائد 6 x هي 10 x كتساوي 6، نردوها لهيه تولي ناقص 5، تمركاو عليك 5 مركيتي 1، يعني ناقص 4. إذا x، alors x est égal ناقص 4 على 10. هنا الضرب غادي نردوه لهنا يولي قسمة. صافي، تساوي 2، 4 نقسموها على 2 هي 2، 5، 10 نقسموها على 2 هي 5. إذا x كيساوي ناقص 2 5. إذا وكان on remplace x par sa valeur في l'équation numéro 3، dans l'équation numéro 3. هنا x غادي نعوضوه. اذا y شحال كتساوي؟ 3 في ها هي x ناقص 2 على 5 زائد 3، وكنحلو عملية ديالنا عادية. ناقص في الزائد هي الناقص، 3 في 2 هي 6 على 5 زائد 3. كنوحدو المقام، المقام الموحد هنا كتعتبر بحال هنا 1. إذا 5 ناقص 6، 1 ضربناها في 5، 5 نضربوها في 3 هي 15. إذا y est égal شحال؟ ناقص 6 15. من كيكون عندك هاد ناقص 6 15 كتلف بيناتهم، كدير 15 ناقص 6، كتاخد الكبير كتنقص منه الصغير، ما كتهتمش بالاشارات. 15 كدير منه ناقص، تحيد منها 6 هي شحال؟ هي 9. كتشوف الناقص والزائد، كتشوف العدد الكبير فيهم هنا هو 15، كتشوف الاشاره اللي حداه كتحطها هنا. اذا الزائد نحلوها هكاك، 5 على 9. Alors le couple، الزوج x هو خرجناه هنا ناقص 2 على 5 و 9 على 5 هو الحل du système، هو الحل ديال النظام. صافي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان.